خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا ما تبقى للامم المتحدة في قضية الصحراء المغربيه. كيف راكم عارفين، هاد التطورات الأخيرة وكذلك خصوصا في هذه السنة 2020 كانت سنة سوداء للدبلوماسية الجزائرية اللي كتدافع على واحد الجبهة وهمية اللي هي جبهة البوليساريو، اللي كتقول بأن جبهة البوليساريو هو الممثل الوحيد للشعب الصحراوي. وهذاك الشيء راح المغرب بينوا بأن الشعب الصحراوي عنده ممثلين مغاربة مشرحين اللي الناس صوتوا عليهم من الصحراء المغربية، وهما اللي كيمثلوا الشعب الصحراوي، والشعب الصحراوي هو اللي كيعيش في المدن المغربية ديال الاقاليم الجنوبية، وعايشين في امان وفي ازدهار وفي اندماج اقتصادي في المنطقة الجنوبية ديال المملكه. اخيرا اخوتي، شفنا انطونيو غوتيريس عين واحد المبعوث الاممي الجديد الى الصحراء المغربيه. شكون هو هذا المبعوث؟ هو الوزير الخارجية السابق عند رومانيا، عند الدولة ديال رومانيا، وكذلك كان حتى هو وزير اول في الدولة ديالو اللي هي رومانيا، اللي سميتو بيتر رومان. وحنا شفنا هذا النهار كذلك بان البوليزاريو ولا الحكومة الجزائرية رفضت تعيين هذا المبعوث الاممي للصحراء المغربيه، حيث قالوا هاد السيد هذا راه صديق للمغرب وحضر بزاف ديال الخطرات في المجتمع اللي هو ديال كرونس مونتانا، اللي كيكون سنويا في مدينة الداخلة في وردة الصحراء المغربيه. وكيقولوا بان الا كان هاد السيد هذا اللي غادي يجي يدير لنا الحل، غادي يكون من طرف المملكة المغربيه، وهما رفضوا هاد الشيء هذا. المهم، هاد الشيء ما كيهمناش. شنو وقع اخيرا اخوتي؟ عرفنا بان امريكا اعترفت بالصحراء المغربيه. شفنا كذلك بزاف ديال التمثيليات ديال الدول في الصحراء المغربيه، وكاع هاد الدول هادو اللي فتحوا القنصليات ديالهم في المدن ديال الاقاليم الجنوبية مع السي ناصر بوريطه مول المقص الذهبي، اللي الا هضرتي معاه يقول لك استنى، عندي واحد القنصليه مفتحة واني جاي. المهم، القنصليات كاع اللي تفتحوا، كاع هاد الدول هادو اعترفوا بمغربيه الصحراء. ما كتجيش تحل قنصليه في الاقاليم الجنوبية بدون ما تمضي بانك الدولة ديالك معترفة بمغربيه الصحراء قانونيا. هذه بلا ما نهضروا عليها. كنشوفوا بان بزاف ديال الدول اللي حلوا في مدينة الداخلة حنا كنشوفوهم كذلك، وكذلك في مدينة العيون. وما ننساش اخيرا في هاد التصويره هذه راه مازال خاصة الكونغو اللي مازال ما تزادتش فيها. ورحنا عارفين كاين امريكا، كاين الاردن، كاين مصر، كاع هاد الناس هادو راهم علموا وداروا اعلان باش غادي يحلوا، وراه داك الشيء كيتبنى. راه دابا موالين الكابس وموالين الجليج وموالين البني راهم كيسربيو وغير كيوجدوا السوارت، كيعطيهم السي ناصر بوريطه. السي ناصر بوريطه كيتصل بوزير الخارجية ديال الدولة هذيك، كيجي كيفتح القنصليه، هاك السوارت، والمشاريع راهي خدامه. المهم، الفيلات راهم كيتبناو باش غادي يجيو كاع جميع الناس تحل القنصليات في هذاك المكان. نزيدو اخوتي، شفنا اعتراف ديال امريكا، شفنا القنصليات باعتراف ديال جميع ذاك الدول اللي حلوا القنصليات، ومازال كيتزادوا هاد الناس هادو. وكذلك شفنا التحركات السياسية اللي كاينه في اوروبا، في الاتحاد الاوروبي، باش يعترف بالصحراء المغربيه. شفنا بزاف ديال الوزراء ديال فرنسا اللي كانوا وزراء فرنسا في حكومة ساركوزي، رحنا تكلمنا عليها. وكذلك شفنا جميع اللوبيات ديال المغرب اللي كيتحركوا باش يكون اعتراف من عند الدول ديال الاتحاد الاوروبي. اما غادي تكون اعتراف من الاتحاد الاوروبي، شفنا بعض الدول خرجوا من ديك المنطقة هذيك اللي بحال اسبانيا اللي ما باغياش، وشي دول اخرى اللي مازالين، حيت عندهم واحد المشكل ديال المصالح ديالهم اللي ما غاديش يبقى عندهم واحد الوزن ديال الضغط، سمحوا لي، على. المغرب في التفاوض في هذوك الملفات ديال الاقتصاد. وحنا شفنا بان المغرب بهذا الاعتراف ديال امريكا غادي يحرر كاع المنطقة ديال المغرب الكبير من الاحتلال الاقتصادي الاوروبي، وكذلك من بعد شي دول اخرى، حيت الا مابقاش النزاع ديال الصحراء غادي نوليو كنتفاوضوا على كاع داك التبادل الاقتصادي بين الدول كيكون رابح رابح 100% عند جوج جهات. وشفنا كذلك بان البرلمان الاوروبي راه البوليزاريو فقد، خسر كاع داك الناس اللي كانوا كيدعموه، بزاف د الاحزاب اللي كانوا مدعمينه تما مشاو ما بغاوش يدافعوا على واحد القضية اللي هي خاسره، وواحد القضية اللي غادي تجيب لهم مشاكل غدا. شفنا كذلك بان البرلمان الاوروبي وكذلك بان بزاف ديال الدول في المجتمع الدولي كامل باغيين يقيدوا، باغيين ينصفوا هاد البوليزاريو كجبهه ارهابية مسلحة. وراني فهمت لكم علاش شنو وقع في الحلقة اللي فاتت، سيروا تفرجوا فيها شنو غادي يوقع الى البوليزاريو كانت مجموعة ارهابية، وشنو غادي يوقع عند الحكام الجزائريين وكذا وكذا. الملف ديال الصحراء غادي يتقاضى غير الى قرروا بان البوليزاريو جبهة ارهابية، صافي تسالى الكلام، تسالى الكلام، جمعنا وطوينا. دابا هادشي في اوروبا، حنا شفنا دابا في اوروبا كذلك كاين تحركات في الاتحاد الافريقي، وكذلك الدبلوماسية المغربية راه خدامه وماشية على حقها وطريقها، حيت رحنا عارفين بزاف ديال الدول ديال افريقيا، كاع جميع هاد الدول هادو اللي كنشوفوا هنايا ما كيعترفوش بال ديك الجبهة الوهمية ديال البوليزاريو، هما كيعترفوا بالصحراء المغربية. ودابا راهم اكثر من 24 دولة، رحنا وصلنا لعند اكثر من نص، تقريبا نص ديال الدول ديال افريقيا، خصنا مازال واحد جوج ولا ثلاثة الدول باش غادي نطلبوا الطرد لديك الجبهة اللي ما كيخصهاش تكون تما، ما عندها لا وطن، ما عندها لا اراضي، ما عندها حتى شي حاجة، ومدخلين هذاك الوقت بداك الفلوس ديال البترول ديال الجزائر اللي كانوا رشاو بها بزاف ديال الحكام ديال افريقيا باش دخلوها في الاتحاد الافريقي، وهي ما عندها ما دار تما، حيت كخصها تكون دولة بسيادتها، وهي ما عندها حتى شي سيادة، وما راهم في مخيمات تندوف داخل الجزائر وداخلين تما كجبهه وكيقولوا زعما راهي دولة، وهي ما راهيش دولة، حيت الدولة راهي تحت السيادة ديال المغرب، الاراضي تحت السيادة ديال المغرب، وهما راهم تحت السيادة ديال الجنرالات الكبرانات ديال فرنسا. المهم الدبلوماسية المغربية راه كتجري باش تطردهم من عند الاتحاد الافريقي. كذلك اخوتي كنشوفوا بان في المنطقة غادي تكون واحد القاعدة عسكرية رحنا تكلمنا عليها ديال امريكا. دابا شفنا اخيرا هذا النهار بان راه هذا اليوم بان راه بزاف ديال الدول ديال افريقيا الغربية باغيين ينافسوا المغرب باش يديو ديك القاعدة ديال امريكا يحطوا عندهم. كنتكلم مثلا على السنغال، على اصدقائنا ديال السنغال اللي باغيين ديك القاعدة تكون عندهم، زعما كيقول لهم حنا ها الاراضي ديالنا، ها المنطقة ديالنا، زعما تكونوا قراب، غتكونوا في وسط المنطقة كذا كذا. شفنا بان هذه القاعدة عسكرية غادي تكون مهمة، والمغرب هو اللي اعلن بها في الاول وما غاديش يطلق من هذه القضية، حيت حنا كيخصنا رحنا شفنا التحالف بين المغرب وامريكا، وكذلك قضية الاسلحة وقضية التدريب ديال الجيش الوطني من الاسلحة الجديدة. من كتكون عندك قاعدة sur place كتجيب داك ال matériel sur place وكتدرب عليهم sur place. حنا شفنا بان هذه القاعدة غادي تكون هنا، وهذا الشيء راه كيقلب القوة اللي كاينه في المنطقة. كنشوفوا دولة عظمى، اقوى دولة معترفة بمغربيه الصحراء، وغتستالي في الصحراء المغربية. ديك الساعتين نقولوا للجزائر الا بغات تجي تاكل العصا مرحبا بها. دابا كنشوفوا بان هاد المينورسو اللي مصيفطينها باش دير زعما الاستفتاء في القضية ديال الصحراء، راه شفناها ما دارت لا استفتاء لا والو. شفنا كاع جميع القرارات اللي خرجوا من الامم المتحدة ما خرجوا والو، وكاع القضية ديال الاستفتاء دفنت هذه سنين، من عام 2007 ما بقيناش كنهضروا كاع على الاستفتاء في القضية ديال الصحراء. ملي المغرب اقترح. حكم ذاتي تحت سيادته، صافي القضية ديال الاستفتاء ما كايناش. علاش؟ حيت كنشوفوا اللي مازال متمسك بهذه القضية ديال تقرير المصير والاستفتاء هما الجنرالات الكبرانات ديال فرنسا، جنرالات ديال الجزائر اللي هما كبرانات ديال فرنسا، وكذلك الحكومة الجزائرية. اش كنشوفوا؟ كنشوفوا بان هاد المخيمات ديال تندوف راهم في الجزائر، هاد الناس هادو راهم في الجزائر، هاد الناس اللي كيقول لك هما راهم لاجئين وخصهم يديروا تقرير المصير، ما بغاوش يديروا لهم الاحصاء. كاع داك الناس هادوك المحتجزين، حنا كنسميهم محتجزين وراهم محتجزين تما، راهم مبلعين عليهم، لو كان يفتحوا لهم راه ما يبقى حتى شي واحد تما، كلشي غادي يدخل المغرب. هاد الناس هادو راهم مبلعين عليهم وما باغينش يديروا لهم الاحصاء باش يشفروا المعاونه الدولية، وكذلك باش زعما الا داروا شي استفتاء داك الاستفتاء يكون غير تما، وزعما يديو الصحراء، زعما تنبالهم المغاربة مكلخين، وهذا يبقاو كيحلموا كيف بداو كيحلموا. وكذلك كنشوفوا بان راه كتسلح الصندالستان، كتسلح البوليزاريو، وهذا الشيء راه غادي يديها للهاويه الا تقيدت الجبهة البوليزاريو كجبهه ارهابية مسلحة فوق اراضي الجزائر. وشكون اللي محضن هاد الارهابيين فوق الاراضي ديالها؟ هي الجزائر. والجزائر غادي تتلاقى بعقوبات دولية ضدها حيت كتدعم الارهاب. نزيدو اش بقى لعند مجلس الامن. مجلس الامن ما غادي يبقى من غادي كلشي هادشي غادي يتحقق ان شاء الله. راه الدبلوماسية المغربية راه خدامه في افريقيا، في اوروبا، في عالميا. المهم راه حنا خدامين في جميع المجالات باش غادي نحيو هاد البوليزاريو وهاد الحلم ديال الجزائر اللي بغات دير لنا هاد المشكل وتقسم المغرب وتحطم المغرب. الدولة المغربية نسات بان الدولة المغربية عندها 13 قرن، وبان الدولة المغربية عندها دبلوماسية من دو قرون، وهذا الشيء ما يقدروش عليه. واش دولة اللي خلقت في 62 غادي تقارن مع شي دولة اللي عندها 12 قرن؟ كنشوفوا بان الدبلوماسية المغربية في امريكا بحال عمر هلال، كذلك كنشوفوا السي ناصر بوريطه وزير الخارجية والتعاون، ما خلاو لعند الدبلوماسية الجزائرية ردوها كعاهره العالم اللي كتدافع على ولدها غير الشرعي اللي هو البوليزاريو. شكرا لكم على المتابعة اخوتي. والامم المتحدة ما غادي يتبعوا، غادي يقرروا في التالي الا الصحراء مغربية. صافي هادشي اللي كاين وتسالى الكلام. شكرا لكم والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.